الدراري، جيتكم فيديو جديد وحلقه جديده. اليوم الدراري غنشوفوا افضل server بالنسبة لي الدراري ديال MTA. المهم ال server القديم طبعا الدراري تهكروا للاسف بسبب حد اللقاح. المهم الدراري هاد الفيديو ينزل 50 like ننزل لكم الصورة ديال داك اللقاح. استغفر الله. المهم الدراري غنجيبو غنوريكم ال server دابا ديال ديسكورد، من بعد نوريكم كيفاش ديروا whitelist، ومن بعد نوريكم ال server من الداخل. المهم اول حاجة عندنا ديسكورد، عندنا about us. هنا about us كنهضروا على افتتاح server. المهم داكشي ناضي، هادشي قراه ودير react هنايا. اول حاجة فاش غتضغط على ال link تحت في ال description غيظهر لك ال server بحال هكا، غتدخل. المهم داكشي ناضي، غتختار هنايا دري ولا بنت. المهم هنايا مثلا انا نختار دري ونديرو finish. المهم هنايا كيقول لك سير task، هادو خاصك ضروري دير هاد ال task باش تعرف شوية ال server. المهم هنايا كيقول لك سير قرا ال rules، شفتي هنايا كتقرا كاع ال rules، سير طاف طاف باش تلعب ال RP مزيان وباش يقبلوك في ال whitelist. كتمشي هنايا الشات، كيقول لك الشات هنايا كتكتب السلام. المهم اي حاجة كتكتبها هنايا. كتمشي دابا ال about us، هنايا كتقرا كاشفين على ريوسنا وكذا. المهم هكا غيبان لك ال server في الاول. اش تمشي دير؟ غتمشي دير how to get whitelist. المهم هنايا شارحين كيفاش تجيب ال whitelist. ياك بغيتي مثلا نتايا نشرح تشوف الفيديو، كتمشي هنايا get whitelist، كدير تقنين وكتعمر هنايا البيانات. المهم هنايا RP هي ال name ديالك في اللعبة، age يعني هي age in real life يعني في الحقيقة، ولا age RP عاوتاني ديال اللعبة، وال story ديالك وال serial. المهم ال story خاص تكون مزيانه الدراري باش يقبلوك. جيبها من ChatGPT عادي. المهم انك تكون عارف القوانين ديال اللعبة، ولا تقدر فهمتي تمشي لل whitelist وما تبقاش تلعب بزاف. المهم داكشي تاع مع ال roleplay وصافي. المهم هنايا كما كتشوفوا في ال server فاش غتاخد ال whitelist، فاش غتاخد ال whitelist غيبان لك كاع الرومات تقريبا. اول room هنايا ديال ال dashboard، عندنا ال welcome announcement، المهم هادشي معروف. عندنا هنايا ال vote، هنايا كنلوحو شي حاجة اللي كتفوطيو عليها نتوما وكتختارو نتوما. وهنايا الاقتراحات، وهنايا ال jobs اللي غيكون فيهم كيفاش تخدم والعيبات. المهم هنايا عندنا كما قلت لكم شرحنا هذا القسم، ولكن دابا انت فاش كنت اكسبتا في الديسكورد كيبان لك هاد الرومات، ولكن كتبان لك حتى هادي. دابا هادي accepted in game، فاش كتاكسبتا في اللعبة كدير. المهم الا دخلتي ال server سير دغيا دير get whitelist باش تقبل الثمن الاولين، حيت كاين شحال من واحد دوز باش تقبل الثمن الاولين، ماشي عاوتاني دوز whitelist ويكون ضغط على ال server. سير دابا دخل دابا ال link وسير دوز. المهم كاين عندنا هنايا جينيرال، عندنا هنايا يوتيوب. المهم اي فيديو تاع في اليوتيوب غيكون هنايا. apply YouTube team، هادي ان شاء الله غنديروها قريب، غنصايبو اللي غيلوح لينا ال server ديالنا. ضروري تكون عندو chaîne، غنعطيو يعني مميزات، غنعطيوه role في الديسكورد، غنعطيوه شي حاجة في ال game، وغنعطيوه زعما غنعطيوه badge في ال game، وغنعطيوه هنايا شو سميتو، غنعطيوه هنايا نصاوبو ليه صور مصغرة من عندنا حنايا. فهادي ان شاء الله غنديروها، زعما كنحاولوا نجيبو ال team اللي غيقاد عليها. هنا عندنا ticket، الا عندك شي مشكلة سير هنايا دير open ticket وقول شنو المشكل اللي عندك، ولا report ولا اي حاجة. هنايا need admin، هادي فين كاين؟ بغيتي شي admin كتجي هنايا كتقول need admin عادي كدا كيجي عندك. الا هادي ما استجبت لك في ال game كتجي لهنايا illegal faction، هادي بغيتي تشد شي faction. فدابا كاع ال faction خاويين، بغيتي تشد شي faction LSPD و باقي ال members ديالك 4 الفوق. المهم غندير واحد ال formule هنا ان شاء الله. illegal faction بغيتي تكريي شي gang. المهم هنايا الا مثلا تشدات البوليس ولا ميكانو هذا غتدفع ال CV ديالك، تكون هادي تسدات الا كلشي تحل. دفع ال CV ديالك، تعمل البيانات هنايا ميكانو نفس الحاجة، LSPD نفس الحاجة. مافي ان شاء الله غنعطيو شي واحد يشدها، اكثر واحد عنده السوايع في ال server غيشد ال map. المهم هذا هو ال server في الديسكورد، ما بغيتش نطول عليكم بزاف ونشرح زعما شرح عميق، ولكن دابا غنشرح لكم كيفاش تجيبوا داك ال serial اللي قلت لكم في الاول. وكيفاش تدخلوا ال serveur وكيفاش داير ال serveur وكيفاش دير register تدخل بحال هكا. المهم بغيت ندير لكم فيديو كيفاش télécharger MP من الاول، ماشي مشكل نديرو لكم، كتبوا لي تحت في التعليقات اي حاجة بغيتوها. المهم غنمشيو هنايا، غتمشي ال server browser ياك، غتجي لهذا غنكون غتكتب هنايا في ال Discord فاش تفتح ال serveur، دابا باقي ما تفتحش. غتجي هنايا جينيرال، غتكتب IP، غيرد عليك ال bot غيعطيك ال IP. فاش يعطيك ال IP غتجي ت paster هنايا، مثلا هذا هو ال IP اللي غيعطيك ال bot، غتجي دير ليه copier coller هنايا وغدير connect ياك. هاهما دابا كيدخلونا ال serveur. المهم هادشي كيدخلوك حتى الا تفتح serveur وتشوف ال serial ديالك اللي حطيتي كتحط هنايا. كيفاش كتجيب المهم كلشي الدراري على الاغنية. المهم ما قدرتش كنش نقول لكم register حيت كيصدع شوية. المهم ال register ساهل، كتكتب المهم فيه كتعمل بيانات، كتكتب فيه سميتك، كتكتب الحرف الاول capital كدير espace والحرف الثاني الاول capital وصافي. المهم وجاتك اي مشكلة راه قلنا لك سير Discord وغنحلو جميع المشاكل. المهم هنا كتشوفوا هاد العيبه هادي كتجبد السلاح كيجبد لك من ورا ظهرك. غنمشيو دابا نوريكم LSPD فين كاين. ها هو كما كتشوفوا هنا parking ديال LSPD، ها هو parking what حيت باقي كتشوفوها تحت باقي كتشافو باقي ما كملش الماء. المهم هنا كاين LSPD، كتكون هنا منطقة امنه كتشد السلاح. انا كنبغي كتبت كما كتشوفوا عندي فلوس هنايا، كيعطيوك في الاول 15000 و 10000 كاش و 15000 في البنكه. كيفاش تجبد داك 15000 في البنكه؟ كتمشي عند الخيمة كدير ليه right click وكدير ليه talk، كتجبدها كدير هاد withdraw كتجبد 15000 اللي عندك ولا كاع الفلوس اللي عندك على حسب. مثلا انا صحاب 15000، هانتوما صحاب دابا 15000 كما كتشوفوا. المهم هو ال map دابا تقاد ليه دير مكتشدش الفلوس. المهم هنايا هذا هنايا غنوريكم اهم حوايج اللي كاينه هنايا. نتايا فين كت respawn اول مرة؟ كت respawn انت هنايا اول مرة ياك. ان شاء الله غندير واحد ال bot هنايا اللي هو كدير عليه right click، كتشري كتكري شو سميتو، كتكري هنايا عندنا الحانوت الناضي بحال داكشي، بحال FiveM بحال GTA. كتمشي عند هذا الخيل هذا كدير ليه talk كيعطيك ال prices هنايا داكشي ياك. كيفاش تجبد التليفون الا درت شي اي وشوف ال inventory بعد كده ما يجبدش لك التليفون ياك. المهم كيفاش تجبد التليفون الا ما كنتش كتجبد من تماك؟ طابي F5، شوف لك التليفون كي داير يا حبك، شوف لك التليفون كي داير صح، فيه الواتساب فيه داكشي ناضي. كيفاش تجيب اخرى؟ كتضغط على F8 واخا تكون في القائمة الاساسية من MT راه عادي كتخدم، كدير serial اما صغيرة اما كبيرة، serial بحال هكا كيعطيك ياك. كتجي ت copier من هذا من هنا حتى لهنا، كدير ليه copy كتجي تحطو تماك وصافي، هذاك هو ال serial ديالك وصافي الدراري. المهم هذا هو ال serveur. ما بغيتش نوريكم ال serveur كامل، فيه ميكانو كتبدل الجناح وداكشي. المهم دخلوا ال serveur الدراري وغتشوفوا داكشي كامل. المهم الافتتاح غيكون قريب ان شاء الله. ويلا الدراري نشوفكم في الفيديو الجاي او كيسلم عليكم. يلا الدراري تهلاو.